السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نهضروا على الطريقة كيفاش تصاوبوا un rapport de stage. يعني مور كل فترة تدريبية غادي يطلبوا منكم الاساتذة ديروا واحد ال rapport de stage. بالنسبة لشي واحد اللي ما عمرو ما دار هذا ال rapport، او لا ما عرفش كاع منين يبداه، او اللي باغي يتاكد من ان الخدمة اللي دار هي هذيك، فتبع معايا الفيديو غادي تفهم مزيان اشنو خاصك دير. فبالنسبه للناس اللي مطلوب منها انها دير soutenance، غادي تحتاج لجوج انواع ديال les rapports، واحد على شكل Word والثاني على شكل PowerPoint. ففي هذا الفيديو غادي نخدموا على le rapport على شكل Word، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا الطريقة على شكل PowerPoint. فما تنساوش like la vidéo، واللي ما مشتركش في القناة فضلا وليس امرا يشترك في القناة ويفعل الجرس باش يتوصل بكل جديد. بسم الله، غادي نبداو اول حاجة ب le rapport sous forme Word. ف la page الاولى اولا اللي كنسميوها la page de garde، خاص يتوفروا فيها هاد العناصر هادو: اللوغو ديال المدرسة فين كتقراو، تحت منها rapport de stage، تحت منها نديرو واحد التصويره على l'entreprise. من بعد كنديرو effectué à، le nom de l'entreprise، du، la période منين بديتي بالنهار والشهر والعام حتى فين ساليتي، l'encadrant pédagogique، الاستاذ المؤطر ديالك السمية ديالو، réalisé par، الاسم ديالك والنسب ديالك سواء كنتو واحد او لا زوج، l'année de formation، يعني السنة اللي كتقراو فيها. اذا هذا هو العناصر الاساسية اللي خاصها تكون في la page de garde. كيبقى الشكل اختيار ديالكم، انكم تختاروا الشكل اللي بغيتو والخط اللي بغيتو. ثاني حاجة هي l'avant-propos. l'avant-propos تيكون فيه واحد المعلومات عامة على le stage وعلى l'école ديالكم والاهميه ديال le stage بالنسبة ليكم. كتهضروا فيه على l'objectif من stage ومن ال rapport de stage، وتقدروا تهضروا فيه حتى على les difficultés اللي لقيتوهم وحتى les motivations. هذا واحد النموذج بالنسبة اللي بغى يخدم عليه. فهذا نموذج ديال l'avant-propos اللي كيهضر على الاهمية ديال le stage بالنسبة l'école ديالكم وبالنسبة لكم وبالنسبة l'entreprise، وشنو هما الفوائد اللي يمكن هاد العناصر بثلاثة هادو يستافدوا منها انطلاقا من هاد les périodes de stage. و la page الثالثة غادي تكون فيها fiche technique du stagiaire، واحد la page فيها كاع المعلومات اللي كتخص le stagiaire. مثلا عندنا هنايا في هاد la fiche établissement de stage، établissement de formation، غديروا الاسم ديال l'école فين كتقراو في établissement de formation، و l'établissement فين l'entreprise اللي غدوزو فيها stage في B. غتكتبوا الاسم والنسب ديالكم في الوسط، غتكتبوا la filière ديالكم و ال département فين درتو le stage و la durée de stage، المده، مثلا شهر غتبداوه من le 1 8 2020 حتى le 1 9 2020 غتمونسيونيوها، و la promotion، اش من année فاش نتوما دابا في la formation. اختاروا الشكل اللي يناسبكم، المهم المعلومات هادو يكونوا حاضرين في هاد la fiche. ومن بعد غادي ندوزو le remerciement، واحد كلمات شكر كتقدموها للناس اللي عاونوكم في ال réalisation ديال هاد rapport. هذا واحد النموذج ايضا على ال remerciement. فهاد le remerciement فيه nous، الا كان غيديرو غير واحد خاصو فين ما يلقى nous يدير je، ورد البال مع التصريف ديال les verbes. ومن بعد ما درنا ال remerciement، دابا غادي نوجدو ال sommaire او الفهرس. فهاد les pages اللي بدينا بهم خاصهم يكونوا مرقمين، فيهم الارقام من واحد حتى الاخر ديال ال rapport، وديروا اللوغو ديال l'entreprise وديال l'école فين كتقراو الفوق على هاد الشكل هذا. كديروهم في l'en-tête. l'en-tête فيه اللوغو ديال l'entreprise وديال l'école، و le pied de page كديروا فيه la numérotation. كما كتشوفوا هنايا عندنا l'avant-propos والرقم ديالو، la fiche technique، ال remerciement، ال sommaire، l'introduction، وعندنا كذلك les parties اللي غنخدموا عليهم في ال rapport. ف la partie الاولى كيكون عندها علاقة ب le secteur ديال l'entreprise en général. la partie الثانية كتكون عندها علاقة ب l'entreprise، l'historique ديالها، l'organigramme ديالها، ال département ديالها، هادشي كامل غادي نشوفوه بالتفاصيل. la troisième partie كتكون عندها علاقة ب les tâches اللي درتو وبال thème، الا بغيتو تختاروا شي thème le rapport تخدموا عليه، او لا questionnaire حتى هو تيتخدم على شكل thème، و le bilan personnel، les appréciations de stage، les points forts، les points négatifs، l'apport du stage، اشنو ضاف لكم هذاك stage، ومن بعد la conclusion، annexe et webographie. فهاد المراحل هادو كاملة غادي نهضروا فيهم وغادي نوريكم كيفاش يمكن انكم تصايبوهم. غادي نبداو ب l'introduction او المقدمة ديال هاد ال rapport. شنو تيكون فيها؟ فهي كتكون على هاد الشكل هذا. فغادي نركز على الكلمات اللي ماركياهم باللون الاصفر اللي عندهم علاقة بكم: le nom de l'entreprise فين دوزتو stage، domaine ولا secteur d'activité ديال l'entreprise. وايضا x parties، يعني عدد les parties اللي غديروا في هذا ال rapport. ولا كنتو غديروا ثلاثة او ربعة، خاصكم تمونسيونيوها هنايا، وال secteur d'activité عاوتاني، وتهضروا باختصار على كل partie وشنو غادي يكون فيها، كيف ما شفتوا هنايا. مثلا الا درتو 3 parties وتبعتوا داكشي اللي قلت لكم، غادي يكون بحال هكا: la partie الاولى كتهضر en général على le secteur d'activité، و la partie الثانية كتهضر على l'organisation ديال l'entreprise، كل ما يخص ال fonctionnement، ال service وال département وال stratégie و les services. La partie 3 كتهضر على le thème اللي غتخدموا عليه اولا ال questionnaire، وعلى les tâches اللي درتو، les points forts و les points faibles، les appréciations و le bilan personnel. واحد النقطة أيضا، ممكن أنكم تزيدوا في la page de garde الاسم ديال المسؤول اللي كنتو تحت الإشراف ديالو في هذيك la période. غتكتبوا nom de l'encadrant de stage وديروا الاسم ديالو. دابا غادي نشوفوا le contenu اللي خاص يكون في la première partie، هو aperçu général sur le secteur d'activité، le secteur اللي كتنتمي ليه هذيك l'entreprise. كنعطيو واحد اللمحه بصفة عامة عليه. مثلا الا كنتو غادي دوزو في la grande distribution، غادي تعطيو واحد définition على شنو هي la grande distribution، les nouveaux concepts ديالها، typologie ديالها، وتهضروا ايضا على la grande distribution au Maroc، l'historique ديالها، وديروا واحد les études ديال l'environnement économique. او الا كنتو دوزتو في شي entreprise industrielle، غادي تهضروا على le secteur ديالها، غتهضروا على l'industrie اللي خدامه بها هذيك l'entreprise بالضبط، اشنو هي وشنو هو التاريخ ديالها ومنين جات وعلاش، هاد التفاصيل هادو. الا كنتو غادي دوزو في واحد l'entreprise اللي كتنتمي le secteur tertiaire، اللي هما يا اما les banques يا اما les assurances، فهنا غادي تحتاجوا ديروا واحد la présentation le groupe اللي كتنتمي ليه هذيك l'entreprise، سواء كانت بنك او لا assurance. وبالنسبة لل deuxième partie، غادي تكون على présentation de l'entreprise، بحال غادي تقدم هاد l'entreprise للناس اللي ما عارفينهاش. غادي تهضر على مجموعة ديال les aspects. اول حاجة هي l'historique ديالها، التاريخ ديال هاد l'entreprise هادي، فوقاش دارت، المدينة او الدولة الا كانت multinationale. ثاني حاجة هي la fiche technique، معلومات تقنية على l'entreprise فين دوزتي le stage ديالك. La fiche technique كتكون على هذا الشكل هذا، فيها مجموعة ديال المعلومات، من بيناتهم la raison sociale، le siège social، المركز الرئيسي، nature juridique، واش هي société anonyme ولا SARL ولا et cetera، les effectifs اللي عندهم شحال، le chiffre d'affaires، le secteur d'activité، la date de création، le directeur الاسم ديالو، numéro de téléphone او لا l'email. هاد المعلومات هادو سوا كتلقاوهم sur internet اولا كتاخدوهم من l'entreprise. وثالث حاجة هي l'organigramme، la structure اللي معتمدة هذيك l'entreprise بالنسبة للتسيير ديالها، واش هي structure hiérarchique ولا fonctionnelle ولا hiérarchico-fonctionnelle. فكتحط l'organigramme كيف ما هو وكتهضر عليه واحد شوية على الطبيعة ديالو، واش هو كما قلت قبل، واش fonctionnel ولا hiérarchique et cetera. هاد l'organigramme وكاع هاد الوثائق اللي عندهم علاقة ب l'entreprise غادي تطلبوهم من l'encadrant de stage ديالكم. ورابع حاجة هو les départements et services، les différents départements اللي كاينين في l'entreprise و les services، غادي تقولوهم، غادي تسيتيوهم وغادي تهضروا عليهم، كل département وشنو فيه، وغادي تعمقوا اكثر في ال département اللي دوزتو فيه stage ديالكم. خامس حاجة هي les logiciels اللي كتخدم بهم l'entreprise. غتاخدوا واحد الصور عليهم وتكتبوا عليهم واحد الفقره، la fonctionnalité ديالهم و l'utilité ديالهم. دابا غندوزو la troisième partie اللي غادي يكون فيها le thème اللي بغيتو تخدموا عليه. كيبقى الاختيار ليكم في اختيار le thème، او الا بغيتو ديروه على شكل questionnaire. بالنسبة للطريقة باش ديروا على شكل questionnaire، فانا déjà شرحت في واحد الفيديو قبل الطريقة كيفاش تصاوبوا questionnaire، وغادي نزيد نهضر عليه هنايا، وغادي نوريكم الطريقة كيفاش ديروا التحليل ديالو. فغناخذوا هذا المثال هذا ديال واحد le questionnaire دار في واحد le point de vente. Les questions اللي طرحوا، خديت هنا ثلاثة ديال الاسئله: en moyenne، combien de fois faites-vous vos achats à le nom ديال le magasin؟ بطبيعة الحال ما كاينش غير ثلاثة الاسئله، غادي يكونوا بزاف، انا غير باش اختصرت ونوريكم الطريقه. وفي الاختيارات عندنا une fois par semaine، plus qu'une fois par semaine، une fois par mois، rarement. ثاني question هي les produits répondent-ils à vos attentes؟ parfaitement، moyennement، pas du tout. Rubrique prix. Comment évaluez-vous le prix؟ Satisfait، peu satisfait، pas satisfait. وثالث question هي comment êtes-vous au courant des promotions؟ Internet، publicité sur le lieu de vente، bouche à oreille، outdoor، dépliant، télévision، presse. فهنا l'objectif من هذا ال questionnaire هو questionnaire de satisfaction، بغينا نعرفوا مدى رضا الزبائن على le magasin. كيمكن انكم تختاروا الاسئلة بالطريقة اللي بغيتو. كيف ما قلت لكم، فيديو اللي شرح فيه الطريقة ديال ال questionnaire غادي نخلي الرابط ديالو في صندوق الوصف، اللي بغى يشوف كيفاش ويشوف حتى الطريقة كيفاش يطرح الاسئله. غادي تصاوبوا هكا un questionnaire وديروا des copies وتوزعوه على الناس حقيقيين. غادي تكون تجربه بالنسبة لكم فريدة من نوعها، او لا تبوستيوه في des réseaux sociaux باش تعرفوا الراي ديال ال client في مختلف les aspects اللي كتهم le magasin او لا le point de vente. دابا غادي نشوفوا كيفاش ديروا l'analyse ديال هذوك les données اللي خديتو من ال questionnaire. غادي تاخذوا les données اللي عندكم، غتبداو كتكلاسيوهم وترييو سؤال بسؤال. الناس اللي جاوبوا مثلا satisfaits على واحد la question غادي تكوشيوهم وتبداو كتحسبوا les satisfaits بوحدهم، les moyennement satisfaits بوحدهم، و les peu satisfaits بوحدهم. ومن بعد كديروا هاد الطريقة لكل سؤال، ومن بعد كتحطوا هاد المعطيات هادو على شكل مبيان. من الافضل ديروا اشكال مختلفة ديال المبيانات كما غنشوفوا هنا، كاين على شكل جدول اولا diagramme circulaire ولا tuyau d'orgue. فخصكم تنوعوا الانواع ديال les diagrammes باش يبان التحليل انه معمق ومديور بطريقة احترافيه. وغادي نحلو دابا المعطيات ديال السؤال الاول اللي كيقول: les produits répondent-ils à vos attentes؟ هنا من بعد ما جمعنا دوك المعطيات اللي قلت، دوك الاجوبة ديال الناس اللي جاوبونا، فحولناهم على شكل مبيان بحال هكا، وكنديروا واحد le commentaire تيقول: Plus de la moitié des personnes interrogées sont satisfaits de la qualité des produits. Néanmoins, il ne faut pas négliger qu'il y a 20% des personnes qui partagent l'opinion de l'insatisfaction. En plus, il y a des rumeurs qui avancent chaque fois qu'il y a des promotions qu'il s'agit d'une mauvaise qualité. من بعد ما جاوبونا الناس على ال questionnaire ودرنا le tri وعرفنا النسبة ديال الناس اللي جاوبوا parfaitement، moyennement ou pas satisfait، حولناهم على شكل مبيان. طريقه المبيان غتخدموها فقط في ال Word، غادي تدخلوا المعطيات وغادي تختاروا الشكل اللي بغيتو. خصنا نديرو commentaire لهذاك المبيان. الشكل الثاني هو على شكل جدول غادي نحسبوا فيه la fréquence. اذا عندنا: en moyenne، combien de fois faites-vous vos achats à؟ عندنا جدول كيتكون من ثلاثة الخانات: nombre de visites، nombre clients et les fréquences. هاد nombre des clients يعني الاجوبة ديال les clients، مثلا une fois par semaine، 25 les clients اللي جاوبوها، اللي قالوا une fois par semaine. 31 clients قالوا plus que deux fois par semaine. 11 les clients قالوا une fois par mois. 3 ديال les clients قالوا rarement. الا جمعنا هاد 25، 31 و 11 و 3 غادي نحصلوا على le total اللي هو 70. وباش نعرفوا la fréquence ديال كل nombre client غادي نديرو 25 نقسموها على 70 ونضربوها fois 100، غادي تعطينا كل عدد و la fréquence ديالو. ايضا 31 غنقسموها على 70 ونضربوها في 100، كذلك 11 وكذلك 3. Le commentaire غادي نديرو: plus que la moitié des consommateurs interrogés font leur achat à plus que deux fois par semaine. ملي جبنا هاد plus que deux fois، غادي نشوفو هنايا في la fréquence الرقم اللي عندنا طالع هو 44.29، اللي كيتماثل مع 31 في nombre de clients ومع plus que deux fois par semaine. وهذا مثال اخر على التحليل ديال ال questionnaire، ما غاديش نشرحه، فقط تشوفوه باش تعرفوا يعني الطريقة او الاشكال اللي ممكن انكم تخدموا بهم. ومن بعد le thème غادي ندوزو les tâches effectuées. فواحد القضية خصكم ديروها من تبغيو تمشيو le stage: ديما ديو معكم واحد l'agenda، كتبوا فيها la date ديال النهار، واي حاجة درتوها ولو تكون بسيطة كتبوها في هذيك l'agenda. ملي غيسالي stage غتلقاو عندكم l'agenda فيها 30 يوم، يعني كاع داكشي اللي درتو في 30 يوم. هادشي غادي يسهل عليكم المهمة انكم تلقاو ما تقولوا في les tâches. وحاجه اخرى، ال rapport ما كيتبداش في السيمانة الاخرى ديال le stage او لا من نهار مور stage، لا، le rapport كيتخدم en parallèle مع le stage. كل نهار كتنقص عليك حاجه، كل نهار كتكتب حاجه، كتزيد حاجه، باش هكا ملي كتسالي le stage ديالك كتلقى راسك خدمتي مرتاح وما عليك لا stress لا والو. كتحط العناصر الاساسية اللي كيكونوا في اي rapport بحال l'introduction، l'avant-propos، la page de garde، وكيبقاو les documents اللي خاصك تاخذ من عند l'administration de l'entreprise فين نتايا خدام. او فين انت كدوز la période de stage ديالك. وايضا الا بغيتي تخدم على شي thème، فنصيحه ماشي كلشي دير له copier coller. الا شي حاجة ما غتفهمهاش ولا ما عارفهاش، من الاحسن ما ديرهاش، لان يقدر هذيك هي الحاجة اللي يسولك فيها الاستاذ وغادي تضرب لك الخدمة ديالك كامل في الصفر. علاش؟ لانك درتي شي حاجة اللي ما فاهمهاش وما عارفهاش اصلا علاش ومنين جات. ونرجعو نكملو مور les tâches، غادي نديرو le bilan personnel اللي فيه les appréciations، يعني les points positifs و les points négatifs، وفيه ايضا les apports de stage، شنو ضاف لك هاد stage هذا. ونبداو مع les points positifs و les points négatifs. وجدت هنايا واحد المثال اللي ممكن انه يعاونكم. خصكم تعرفوا شنو هما الحاجات اللي كتشوفوهم نتوما مزيانين في ديك l'entreprise وعندهم اضافه وعندهم قيمه، وشنو هما الحوايج اللي خايبين او لا ممكن انهم يهددوها، انطلاقا من النظرة ديالكم. وهادو امثلة polyvalentes، يعني صالحين لكاع les types de rapports، يمكن انكم تستعملوهم. بالنسبة l'apport de stage، فهو ايضا كل واحد وكيفاش غادي يشوف هذه الفقرة هذه او كيفاش غادي يكتبها على حسب الاضافات اللي ضاف ليه. وهنا كاين واحد المثال بالنسبة le savoir-faire و le savoir-être، ايضا polyvalent وصالح الى بغيتو انكم تستعملوه. فإلا اختاريتو انكم تستعملوه، الجملة الاخيرة اللي دايرة لها ال marquage بالصفر، هذيك غديروا فيها شي tâche اللي اثرت فيكم او لا عجباتكم، او لا شي situation اللي تحطيتو فيها ولا دازت قدامكم واثرت فيكم. وصلنا لل conclusion، يعني الخاتمة ديال هذا ال rapport هذا. ايضا وجدت لكم واحد المثال ديال ال conclusion اللي غتحتاجوا فقط تموديفيو دوك les parties اللي فيهم ال marquage صفر، غديروهم على حسب les données اللي عندكم نتوما l'entreprise. ومن بعد كيجي l'annexe. شنو هو l'annexe؟ ممكن انكم تحطوا فيه شي صوره ديال شي machine، تكتبوا تحت منها الاسم ديالها، او شي appareil ولا شي outil اللي خدمتو به. ايضا عندنا webographie. Webographie هي المكتبة الالكترونيه، فكتمونسيونيو فيها les sites اللي عاونوكم انكم توصلوا لشي معلومات، مثلا le site officiel ديال l'entreprise او لا le site ويكيبيديا او لا ايضا شي mémoire en ligne. وهادو هما مختلف العناصر اللي خاص يكونوا في un rapport de stage. كنتمنى التوفيق للجميع، واللي لقى شي صعوبة يخليها لي في commentaire.